هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. إذا كنت تواجه مشكلة ارتفاع درجة حرارة جهاز ثيرموميكس تي 31 فلا داعي للقلق، فسوف نساعدك في تشخيص المشكلة وإيجاد الحل المناسب. في البداية يجب أن تتأكد من أن الجهاز موصول بشكل صحيح بالمصدر الكهربائي. تأكد من أن كابل الطاقة غير تالف وأن مأخذ الكهرباء يعمل بشكل جيد. بعد ذلك قم بتشغيل الجهاز ومراقبة الأداء. إذا لاحظت أن الجهاز يسخن بشكل غير طبيعي يجب عليك إيقاف تشغيله على الفور. لإجراء تشخيص أولي يمكنك اتباع الخطوات التالية: 1. افحص وحدة التحكم. تحقق من أي رسائل خطأ أو رموز تظهر على الشاشة. 2. استمع للأصوات. إذا كان هناك أي صوت غريب فهذا قد يشير إلى مشكلة في المحرك. 3. تأكد من عدم وجود أي مواد عالقة في الأجزاء المتحركة. إذا استمرت المشكلة يفضل إجراء تشخيص مجاني. يمكنك الاتصال بأحد مراكز الخدمة المعتمدة من ثيرموميكس، حيث سيقوم الفنيون بتقييم حالة الجهاز بشكل دقيق. هذه الخدمة قد تشمل الفحص الأساسي لأجزاء الجهاز المختلفة مثل المحرك والمروحة وأجزاء التسخين. بعد إجراء التشخيص ستحصل على تقدير تكاليف الإصلاح بشكل واضح. ستساعدك هذه المعلومات على اتخاذ القرار المناسب فيما إذا كنت ستقوم بالإصلاح أو استبدال الجهاز. بالإضافة إلى ذلك تقدم العديد من مراكز الخدمة خدمة الاستلام من المنزل، مما يوفر عليك عناء نقل الجهاز بنفسك. إذا كان الجهاز لا يزال في فترة الضمان تأكد من مراجعة شروط الضمان، فقد يغطي بعض الأعطال بدون أي تكلفة إضافية. في حالة عدم تغطية الضمان سيقدم لك الفني تقدير التكلفة قبل الشروع في أي إصلاح، مما يضمن لك الشفافية في التعامل. بمجرد الاتفاق على التكلفة سيقوم الفني بإجراء الإصلاحات اللازمة. يمكن أن تشمل هذه الإصلاحات استبدال أجزاء مثل الثرموستات أو المحرك، أو حتى إصلاح الدوائر الكهربائية. عند الانتهاء من الإصلاح سيتم اختبار الجهاز للتأكد من أنه يعمل بشكل صحيح وآمن للاستخدام. ينصح بتجربة الجهاز بعد الإصلاح للتأكد من حل المشكلة. في الختام تذكر أن الصيانة الدورية لجهاز ثيرموميكس تي 31 تساهم في تقليل فرص حدوث مشاكل مستقبلا. اتبع التعليمات الخاصة بالصيانة والتخزين، وكن دائما على اطلاع بأحدث المعلومات من الشركة المصنعة. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.